ست ماتشات يبدا زمزمه بالخروج. لا طبعا يستقر ويستنى، لان طبعا الاهلي يحتاج الى الاستقرار. انا كلمتك وعملت لك مقارنه ما بين بيراميدز نفس الموضوع سيراميكا. سيراميكا من 2 يناير، من 2 فبراير علي ماهر سنة علي ماهر سنة ونص راجل عمل 16 مباراه كسبان 13 او 26 مباراه كسبان 16 وخسران 7 وكسبان 3. اول دوري. عارف عمل علي ماهر عمل ايه؟ علي ماهر قال لك انا اجيب جول في الماتش، بس اهم حاجه اعمل كلين شيت. عامل 8 كلين شيت، اقوى خط دفاع مع المحله في الدوري. هو ده الجديد في علي ماهر، هو ده الجديد في الفكر. مع 7 8 لعيبه موجود من سيراميكا. الموسم الماضي كانوا في السوبر مع عامر رمادي، وبالتالي بتتكلم على فرقه ثابته. الزمالك نفس قصه الاهلي، بل الزمالك اكثر في فكره الامور الماديه والتعاقب الادارات والقصه دي كلها مأثره عن الزمالك. ولكن طبعا بتتكلم على تغيير مدربين. هل كلام حضرتك في تغيير مدربين ينطبق مع الزمالك برضه؟ اكيد تغيير مدربين، تغيير عناصر. لان الزمالك غير اكثر من 60 70% من العناصر اللي كانت موجوده عنده سلموت. كنت حضرتك تفضل استمرار المدير الفني بتاعه؟ انا مش مع التغيير، انا شخصيا يعني لو سالتني عن نفسي انا مش مع التغيير. انا مع اعطاء الفرصه للمدرب الى ما لا نهايه. الفرق الكبيره دايما تعمل كده، تدي ما بتحسبش بالقطع. ولكن احنا عندنا الجمهور هو اللي بيدير الادارات. الجمهور هو اللي بيدير الادارات. ده تصريح عام؟ انا وجهه نظري الشخصيه. شايف حضرتك ان ممكن يكون احمد عبد الرؤوف ده اختيار جمهور؟ لا مش عارف الكباتن المفروض ولا لا. انا احمد عبد الرؤوف شفته في البلديه عمل كره محترمه جدا. انا مقتنع بكده جدا، وانا اتمنى من كل قلبي زي ما حسين زكي النهارده في كره اليد ابن من ابناء الزمالك وصل فاينل بيلعب مع سموحه، وبالتالي